بس شوية عقلك شغله اللي قبل لا تتجاوز. انا؟ هسه كنت طالع بشغله وصارت عركة بين جيران، مدري قرايب، ما نسابه، ما ادري. انت مال امك، مال امك انت. ايش وقت نصير بشر مثل العالم؟ هسه احنا مو بشر، لا حد يقول بشر. وين الحكومة؟ بتيزك. وين الحرامية؟ بتيزك. وين الشيوخ؟ بتيزك، بتيزك. بس فهموني وينهم. ادري كل بيت بيه رشاشه وبي بكيسي وبي هاونات مدري شنو، ومرة بالبصه طلعوا شلك وش اسمه، كان ما تطونها للحشد. الحشد جاي يدعمه ايران. هاي الدول تدعمك، باكر تشيل خشمها عليك، تقول لك والله انا دعمتك. طوها للحشد، الحشد الشعبي ذولا مو خطيه، ذولا كاتلهم البرد وهاي، طوهم يلا تبرزون عضلاتكم على الفقير. وين الحرامية؟ وين الحكومة؟ وين الباقيين ما يحجون؟ بتيزك. الحكم السني والشيعي وينهم؟ بتيزك. هي شنو من حياة؟ بس قولوا الانسانية وين؟ بتيزك، بتيزك. احنا انسانيه ما عندنا، قوت للشعب ما حد مطينا. احنا شلون عايشين؟ بس نريد نعرف شنو من عايشين. ربي زلزال بجاه الحسين، الواحد على واحد دعوته الله انطيه حظه بيه. كافي مملينا، كافي خرب هيك عيشه.